اخوان، اللي ما عنده مجال، اللي ما عنده شيء، هي الفكرة مطروحة على الفيس، بس شوية جددناها وطورناها اكثر، سويناها سلايتات بدل ما تكون شو اسمه. هذا مسند على الحائط، طوله مترتين، مترتين ونص طوله، علو ارتفاعه هسه مترتين ونص، ومن هنايا 5 امتار، ومن هناك كذلك همين من هنا هم مترتين ونص، بيناتهن مترة بيناتهن. فهذا على الحائط يصير هيك، يعني لا على البيت ولا على اي شيء تقدرون. هسه هذا الشرونه تكملون وما ادري شنو. ابو احمد، ارفع لي من يمك هذا. ترفعون الملابس لي فوق، ترفعون هالملابس، ترفعون الملابس لي فوق. ورا ما تخلص، شوف المسافة، ارفع بعد شوية. ها هي، وانا قافلة من يمي. هذا العلو ارتفاع، هذا بيقفل منه، تقدر تفتحه، تعليه، ترخي وتنصي وتعلي بيه. هسه هذا شوف الملابس شقد عليه صارت، يعني مسند على الحائط، لا ياخذ مسافة ولا ياخذ اي شيء. بعده على الحائط، يعني هسه بعده على الحائط تقريبا 15 سنتي، منه منه 15 سنتي. هذا هم شغلة حلوة وهم مرتبة، وهم لا وايرات بالحديقة ولا اي شيء. هذا يكون جانبي على الحائط، وهسه ورا ما تخلصون ينشفن وما ادري شنو، بس تنزلوهن من هنا، يعني واحد واحد ينزلهن. نزل هذا السلايت، ها نزلت، تنزل الملابس للاخير. هسه تنزلوهن، وشغلة حلوة ومرتبة، بها اثنين. هاي الفكرة اليوم طورتها ورتبتها، وإن شاء الله تعجبكم.